أنا أولا أدعو الشيخ عبد الله السلمي لاستلام الدرع التذكاري من جمعية خريجي الجامعة السعودية، فليتفضل. عبد الله السلمي الشاعر. ونبدأ الآن بتوزيع الشهادات لمن ألقى المحاضرة في هذا الملتقى العظيم. أولا أزهر بن عبد الرحمن الرحماني، والثاني عبد البر بن حقيق الله المدني، دكتور سعيد أحمد صغير أحمد المدني، دكتور سعيد أحمد شيخ محمد خورشيد عالم المدني، سهيب حسن المبارك فوري، سهيب حسن المبارك فوري، أحمد جولم المدني، علي محمد فتح محمد المدني، شيخ سهيب تفضل. شيخ علي محمد، دكتور محمد أمان الله المدني، دكتور أمان الله المدني، دكتور محمد أمان الله المدني، دكتور عبد اللطيف الكندي، دكتور عبد السلام شكيل المدني، عبد الحكيم بن عبد المعبود، دكتور ليث محمد لال محمد المكي، دكتور ليث محمد لال محمد المكي، صادق الرحمن عبد الرشيد المدني، دكتور عبد اللطيف الكندي، خير الإسلام ابن بحر الحق المدني،
أسعد أعلمي ابن محمد الأنصاري. دكتور خليل الرحمن راس محمد. دكتور خليل الرحمن راز محمد. دكتور أجمل منظور المدني. دكتور أجمل منظور المدني. كمال الدين شاه المدني. صادق الرحمن شيخ صادق الرحمن. شيخ صادق الرحمن. شيخ مطيع الرحمن ابن عبد المتين المدني. دكتور دكتور طارق صفي الرحمن عبد الله المبارك فوري. دكتور محمد عبد السلام بن محمد غوث. دكتور محمد عبد السلام. حافظ عبد الحسيب المدني. مختار أحمد المدني. شيخ عبد اللطيف المدني، تفضلوا إلى المنصة. محمد بن عبد الحميد الرحماني. دكتور أرقم رئيس المدني. سيد حسين ابن عثمان المدني. شيخ نثار أحمد بن محمد مستقيم المدني. دكتور سفيان بن عبد العزيز قاضي. شيخ فيصل بن أحمد المايباري. دكتور محمد يوسف حافظ أبو طلحة المدني. دكتور محمد يوسف حافظ أبو طلحة المدني. دكتور منظور أحمد محمد عالم المدني.
عبد الأحد ابن عبد اللطيف المدني. عبد الأحد ابن عبد اللطيف المدني. صغير أحمد بن محمد شفيع. صغير أحمد بن محمد شفيع. محمد أشفاق السلفي. محمد أشفاق السلفي. عبد المعيد بن شادمان. دكتور مجاهد الإسلام عبد الرزاق المدني. أنيس الرحمن عبد الرحمن المدني. محمد أشفاق السلفي موجود؟ تفضل. تفضل. دكتور سفيان ابن عبد العزيز القاضي موجود؟ दोबारा है سيد حسين ابن عثمان المدني. صادق الرحمن